مساء النور شباب وبنات كل اللي قاعد يتابعوني. اليوم إن شاء الله راح يكون حديثنا عن ال Arteries of Hand Arteries and Veins. تابع الفيديو. من الصعب أحيانا تحديد كمية التفاصيل الواجب ذكرها بالفيديوهات. يعني لازم يكون أكو فصل ما بين المعلومات اللي لازم نعرفها بعد ال3 سنوات الأولى لكلية الطب، يعني ببساطة المعلومات اللي تكون advanced جدا، والفصل بينها وبين المعلومات اللي المفروض نعرفها كطلاب اللي هي موجهة للستودنتس بشكل أساسي واللي تعتبر فعلا medical basic science. فأحيانا صعب الفصل بين هاي النقاط. بهذه المحاضرة حاولت أنه أفصل إلى حد ما بشكل كبير، ولكن يبقى يمكن أنه أكو تفاصيل مذكورة بمحاضراتكم ما موجودة بهذه المحاضرة، ممكن يكون أكو تفاصيل موجودة بهذه المحاضرة مالتي وما موجودة بمحاضراتكم. فعمليا أنه اختيار التفاصيل كمية التفاصيل اللي تكون موجودة، فهذا يعتمد على حسب الأستاذ وحسب السيستم اللي معتمدين. عمليا إنه إن شاء الله راح تلاقون التفاصيل اللي تحتاجوها بهذه المحاضرة، وإن شاء الله إنه تفهمون كل التفاصيل. تابع الفيديو. Arteries and Veins of Hand. نبلش أول شيء بالarteries of the hand. قبل أن نبلش بالارتريز اللي تكون مباشرة بالهاند، لازم ناخذ فكرة عن الارتريز الموجودة قبل الهاند. just before the hand. طبعا هذا الجزء من المحاضرة كان المفروض حسب المصدر نور يتم تخطيطه بالفورارم، ولكن أنا حبيت أتركه أغطيه بمحاضرة الارتريز of the hand حتى يكون عندي ترابط بالأفكار. أخذ قبل الهاند بقليل ومن ثم أكمل مع الهاند. حتى نفهم الفكرة العامة بشكل مختصر. what happens to ulnar and radial arteries just before the hand راح يكون عبارة عن ال palmar carpal branches. أنا عندي 2 branches راح تكون تنطلق من ال ulnar والradial. فعندي ال palmar carpal branches من ال ulnar artery ومن ال radial artery راح تنطلق وراح تعمل anastomosis with each other، تعمل anastomosing مع بعضها حتى تكون لي البالمر كاربال arc. وأيضا عندي الدورسال كاربال برانشز اللي أيضا راح تكون من الراديال والألنر arteries، وأيضا تعمل anastomosing مع بعضها anastomosis أو anastomose with each other to form dorsal carpal arc. فعندي بالنهاية 2 arcs، palmar carpal arc اللي راح يكون بالانتيريور aspect للهاند، والدورسال كاربال arc اللي راح يكون بالبوستيريور aspect للهاند. الآن كبعض التفاصيل البسيطة الإضافية عن الكلام السابق اللي تكلمناه عن الارتريز أو البرانشز اللي راح تكون just before the hand. فببساطة هذا هو عبارة عن هذا الراديال artery، وهذا راح يكون عندي الألنر artery. من الألنر artery راح يكون عندي البالمر كاربال branch of ulnar artery مثل ما قاعد نلاحظ، وأيضا من الراديال artery راح يكون عندي البالمر كاربال branch of radial artery، ومن ثم راح يعمل anastomosis مع بعضهن حتى يكون عندي البالمر كاربال arc. وهذا البالمر كاربال arc راح يكون تقريبا مباشرة على البونز، ما راح يفصل بينه وبين البونز شيء تقريبا، وراح يمتد من الديستال فور ارم وشوي راح ياخذ بعضا من المساحة على الكاربال بونز، ولكن تقريبا أغلبه راح يكون بالديستال فور ارم، ولكن أيضا يمتد للكاربس. هذا كل التفاصيل اللي محتاجين نعرفها مبدئيا عن ذني البرانشز. بعدها راح ندخل تفاصيل أكثر بالهاند، راح نذكر أيضا البرانشز اللي راح تجيني من هذني الاركس. والنقطة الأخرى المهمة اللي لازم نفهمها إنه they are not terminal branches،
يعني ذني مو عبارة عن terminal branches. حتى ناخذ فكرة عن terminal branches شنو قصدنا بيها. عندنا البريكيال artery لما اجى بالكيوبيتال فوسا، بالكيوبيتال فوسا انقسم إلى radial artery و ulnar artery. فالراديال والulnar artery يعتبرن terminal branches للبريكيال artery، فيكون بالفور ار انتهى بعد ما عندي شيء اسمه بريكيال artery. الآن هنا لا، هنا ذني مو terminal branches، ذني مجرد branches، فاللي راح يكمل هذا الارتري اللي راح يكمل هذا ulnar وهذا radial artery، فراح يكمل الارتري الأساسي نفسه. فذني مو terminal branches، ذني هاي الأمور لازم يعني ناخذ بالنا من عندها. الآن البالمر كاربال branches سواء كانت من الulnar artery ولا من الradial artery من تعمل أو من originates. أوكي، originates in distal forearm. بالنسبة للulnar فبالديستال forearm، يعني بدون ذكر تفاصيل، فقط نقول بالديستال forearm. أما بالنسبة للراديال من الراديال artery، البالمر كاربال branch من الراديال artery، فرح يكون يعني مباشرة بعد أن تنتهي البرونيتال كوادريتس اللي راح تكون بالديستال بوردر للبرونيتال كوادريتس مصل. الآن هاي النقطة ليش ذكرنا بها تفاصيل؟ ذكرنا بها تفاصيل أو المصدر ذكر بها تفاصيل حتى يشير إلى أنه بالغالب البالمر كاربال برانش من الراديال ارتري يكون بروكسيمال، هذا يكون بروكسيمال بالنسبة لهذا البرانش اللي جاي من الألنا بهذا من الألنر ارتري بهذا المعنى، حتى يشير لهاي النقطة بشكل بسيط. فهذه عندي الألنر ارتري أو البالمر برانش، البالمر كاربال برانش من الألنر ارتري مع الألنر ارتري، وهذا الراديال كاربال الراديال بالمر كاربال برانش من radial artery. الآن من ناحية من dorsum of the hand أو من posterior aspect، بالposterior aspect راح تكون عندي نفس نفس الستراكتر للمعلومة، ولكن تغيير المواقع وتغيير الأسماء. فعندي ulnar dorsal carpal branch وعندي radial dorsal carpal branch، نفس الحقائق راح تطلع عندي branches، راح يطلع عندي branches من الulnar artery ومن الراديال artery ومن الulnar artery، ويعمل الانستموسنج مع بعضهم حتى يكونن الدورسال كاربال arc. وأيضا راح يكونن تقريبا مباشرة على البونز، راح يكونن ديب لكل التندنس. بحالة البالمر فكانت ديب لكل التندنس، لكل الفلكسر تندنس. هنا راح تكون أيضا ديب لكل الأكستنسر تندنس، بحيث ما راح يفصل بينها وبين العظم تقريبا ولا شيء. فهذا أدنى الدورسال كاربال برانش من الألنر، وهذا من الراديال، ومن ثم هذا راح يكون عندي الدورسال كاربال آرك. النقطة الإضافية اللي راح تكون بالدورسال كاربال آرك فهي وجود الانتيريور انتروسيوس ارتري. احنا عرفنا بالفور ارم انه الانتيريور انتروسيوس راح يكون من اسمه انتيريور للانتروسيوس ممبرين، والبوستيريور راح يكون بوستيريور للانتروسيوس ممبرين. بهذه النقطة بالديستال فور ارم راح يجتمع البوستيريور مع الانتيريور، يعملن يعني انستموزنج مع بعضهم، ومن ثم يكملن الى الهاند. الآن الفكرة إنه هذا الارتري اللي بعد أن يندمجن ذني الانتيريور والبوستيريور انتروسيوس ارتريز راح يكمل لي الهاند، راح يرتبطن مع الدورسال كاربال ارك، فراح ياخذ رافد بمعنى، أو راح يتم دعمه. اوكي، راح يتم دعمه بالانتيريور انتروسيوس والبوستيريور انتروسيوس ارتريز. طبعا mainly هو الانتيريور انتروسيوس ارتري لأنه أكبر من البوستيريور. أيضا هن terminal branches. هذا الارتري اللي هو الدورسال كاربال برانش من الراديال والألنر، فهن أيضا terminal branches. هذه الصورة تبين لي أنه عندي ذني مثل ما قاعد نلاحظ، فرح يكون نديب هذه الارتريز، هذا الاركس، الارك، الدورسال كاربال ارك، arterial arc، فرح يكون ديب لكل التندنس. هاي نقطة. النقطة الثانية،
The ulnar dorsal carpal branch originates proximal to pisiform. طبعا هذا من هنا راح يكون الفكرة proximal to pisiform. احنا نعرف انه البيسيفورم هو يكون بالبروكسيمال رو، فتقريبا قبل ان يدخل لمنطقة الكربس فراح يعمل origination، يعني خلينا نقول just before proxima أو just before البيسيفورم. هذه النقطة تبين عندي من الانتيريور، وهي مو بالمعلومة جدا ضرورية، لكن حتى فقط نتخيل الأمور لازم يصير عندنا تصور للأمور، مع أنه هو أكو variation يعني، ولكن على الأقل أنه الموست common يكون عندنا visualization له. بالنسبة للradial dorsal carpal branch originates in the proximal part of anatomical snuff box. هذا الاناتوميكال سناف بوكس اللي أخذناه بالمحاضرة السابقة. هذا هو عبارة عن الراديال artery، هذا الجزء من عنده راح يكون بالاناتوميكال سناف بوكس، ونلاحظ أنه هذا هو البرانش، هو الدورسال كاربال برانش اوف راديال artery اللي راح يندمج مع الالنر دورسال كاربال برانش حتى يكون الدورسال كاربال ارك. الآن بالهاند، القصة بالهاند كيف سنرويها؟ بالهاند أول نقطة لازم ناخذ overview ونعرف إنه الارتريز بالهاند أكو تفاصيل معينة لازم تكون بدماغنا. هي أوكي anatomy، ولكن تفاصيل ممكن تكون لها علاقة أيضا بالفيزيولوجي بهذا المعنى. The hand is supplied with an abundance وفرة، يعني كمية وفيرة من البرانشز، أوكي، من البرانشز من الارتريز اللي تعمل انستمازك مع بعضها، برانشز من الارتريز اللي تعمل انستمازك مع بعضها، بحيث انه الهاند غنية بالبلاد سبلاي، كل نقطة بالهاند غنية بالبلاد سبلاي بهذا المعنى. وإذا صار عندي أي كات ببرانش من أي برانشز فرح يصير عندي تزويد لهذا البرانش، يعني رح نقدر نعوض ببساطة، باعتبار أنه الهاند معرضة للإصابات بشكل أكثر من غيرها من الأعضاء بالأبر لم، باعتبار استخدامنا لها كثير، فلازم يكون البلاد سبلاي كبير. so that oxygenated blood is generally available to all parts in all positions. فمتوفر الدم للهاند بأي وضعية كانت. فناخذ دماغنا ونخلي بالنا، شنو الفرق بين البال والدماغ؟ ما أدري أنت تدرون. فعمليا إن لازم نحط بدماغنا إنه الهاند البلاد سبلاي بالهاند قوي جدا، انستمازنج كثير من الانستمازنج حتى توفر البلاد سبلاي لكل الأجزاء وبكل الوضعيات. The arteries or their derivatives are relatively superficial underlying the skin. يعني احنا اعتادينا من الارتريز انه تكون بالغالب ديب، طبعا هي superficial ولكن تبقى تحت الديب فاشا، يعني ما راح تكون subcutaneous، ولكن عمليا راح تكون تقريبا تحت السكن، ولكن هي تبقى تحت الديب فاشا، فراح تغلفها الديب فاشا وبالنهاية تعمل لها protection، ولكن هي راح تكون قريبة من السطح، لأنه ببساطة أساسا الستركتشرز الموجودة بالهاند يعني ما راح تكون، يعني أكو شغلات هواية بالهاند إنه هي أساسا ديب. فمثلا التندنس عندي راح نشوف إنه أكو arteries مباشرة تحت palmar aponeurosis يكون عندي arteries، مباشرة مثلا بالtip of the finger راح يكون عندي نهايات الارتريز بهذا المعنى، فراح تكون superficial. The arterioles of the hand are capable of reducing blood. الفكرة هنا شنو؟ الفكرة انه الهاند موجودة بالطرف واحنا نستخدمها كثيرا، وتشوفون اكيد بالشتاء انه اصابعنا تتجمد وايدينا تتجمد. السبب انه ايدينا تتجمد البلد سبلاي اللي يوصل للأطراف للسطح لنهايات الأصابع إحنا الجسم يقدر يتحكم به، فيغلق الارتريولز هي نقاط التحكم
واخذنا هذا الشيء مسبقا، هي النقاط اللي نقدر احنا نتحكم بها بالبلاد سبلاي، بحيث انه لما يتقلص عن الارتريوز السمول ماسلز الموجودة بالارتريوز راح ينقطع البلاد سبلاي لهذه الاريا، او على الاقل راح نقلله. احنا اكيد ما راح نقدر نقطعه، او احنا نقدر نقطعه بس احنا ما نريد نقطعه، احنا اللي يريد نقلله حتى ما يوصل الدم للمناطق الباردة وبالنهاية احنا نفقد حرارة. فهاي النقطة هنا انه بالهاند تكثر الارتريوز اللي احنا راح نتحكم بالدايمتر مالتها، بحيث البلد فلو راح يكون اقل، reducing blood flow. طيب الان كل البرانشز وكل البلد سبلاي اللي راح يوصل للهاند راح يكون من الالنر والراديال ارتريز والبرانشز مالتهن اكيد. هذه الصورة توضح لي كل الارتريز وكل الاسماء اللي راح نتعرف عليها، يمكن اكو زيادة راح اضيف شوي عليهن، ولكن عمليا انه ذني اغلبهن، وهذا كل اللي نحتاج نعرفه اليوم. لا تغريكم الصورة انه تشوفون بها كثير من التفاصيل وكثير من الاسماء، لا، راح تكون جدا بسيطة I promise. نبلش اول شي بالulnar artery. كulnar artery the ulnar artery enters the hand. احنا يعني مو أول محاضرة للارتريز، فالمفروض أنه صار عندنا فكرة الطريقة اللي ندرس بها الارتريز. أول نقطة من يبلش وين ينتهي. طبعا هنا احنا وين ينتهي ما محتاجين جدا أنه نتفصل بالموضوع، لأنه ببساطة راح ينتهي بالهاند. أساسا هي آخر منطقة بالأبر لم راح تكون الهاند، ومجرد أنه يبلش راح ينتهي بالتب of the fingers ببساطة. الآن كيف يبدأ أو كيف يدخل للهاند؟ فرح يدخل للهاند anterior للفلكسر ريتيناكلم، ورح يكون عندي between pisiform and hook of hamate. هذه المعلومة ما رح أشوفها بهذه الصورة، رح أشوفها بعد شوي بالصور القادمة. via the ulnar canal أو الجايون كانال. هذه ما أول مرة نذكر هذه المعلومة، أساسا هذه المعلومة تقريبا معادة مكررة أخذناها إحنا بالفور أرم كيف ينتهي الألنر أرتري. الآن هذه مثل ما قاعد نلاحظ هذه هي الألنر كانال أو الجايون كانال. هي عبارة عن كانال راح تتكون من البالمر كاربل، هذه البالمر كاربل ليجامنت، وأيضا بفايبرز، يعني فايبرز راح تكون أو كونكتيف تيشيو، فايبرز تيشيو ببساطة. راح يكون متكون يعني من الفلكسر ريتيناكلم، راح خلينا نقول المنطقة ما بين الفلكسر ريتيناكلم وما بين البالمر كاربل ليجامنت، وأيضا البيزيفورم والهوك أوف هاميت. فهذه المنطقة راح تكون عندي، راح تجتمع كل هذه الأطراف ويتكون عندي شيء اسمه الألنر كانال أو الجايون كانال. هذه الكانال راح يدخل من عندها الألنر أرتري والألنر نيرف، ويبلش رحلته إلى حد ما راح تكون بها تفاصيل بالهاند. هذه أيضا صورة أخرى توضح لي الأمور بالترانسفيرس كات سيكشن. مثل ما قاعد نلاحظ هذه هي النقطة اللي احنا قاعد نتحدث عنها، وهذا هو الألنر أرتري والألنر نيرف. على طول نتذكر الألنر أرتري يكون راديال والألنر نيرف يكون ميديال. بالنسبة للجايون كانال أيضا هذه الجايون كانال، ولكن بعد أن عملنا وخرنا يعني البالمر كاربل ليجامنت حتى نشوف اللي موجود ديب إله. فهذه هي النقطة، وراح تكون ما بين البيزيفورم، هذا طبعا البيزيفورم، وهذا راح يكون الهوك أوف هاميت. فرح يكون الكانال أو الجايون كانال أو الألنر كانال هنا، وراح يدخل عندي الألنر أرتري بهذه النقطة إلى الهاند. الآن ننتقل إلى أهم فقرة بما يخص الألنر أرتري، وهي البرانشز. Ulnar artery divides into two terminal branches اللي هي الألنر superficial palmar branch والألنر deep palmar branch. هذا هو الألنر artery مثل ما قاعد نشوف، هذا الألنر artery راح ينقسم إلى two terminal branches. طبعا ذني المين، أكو عندي بعد branches يجي من الألنا، لكن ذني المين. أوكي، فعندي هذا superficial، هذا راح يكون هو superficial branch،
وهذا راح يكون الديب برانش. الآن السوبرفيشال برانش والديب برانش راح يعمل الانستموزنج أو انستموز الفعل with branches من الراديال artery حتى يكون السوبرفيشال بالمر arc والديب بالمر arc. فمن أقول superficial palmar arc أنا ما أقصد فقط من الألنا، ومن أقول deep palmar arc superficial palmar arc و deep palmar arc فما أقصد فقط من الألنا، ولكن هي combination ما بين الألنر والradial arteries. هذا بشكل عام. الآن the superficial palmar arc or branch، الآن إحنا فرقنا ما بين الارك والبرانش. البرانش خاص بارتري واحد، يعني بما معناته هذا الألنر ارتري، البرانش مالته هذا هنا بهاي النقطة أسميه superficial palmar branch of ulnar artery. هنا مثلا أيضا أسميه superficial palmar branch of radial artery، ولكن هنا راح أسميه superficial palmar arc بهذا المعنى. يعني gives طبعا هذا يعني ال superficial palmar arc المين اللي يساهم به فهو الألنر artery هو أكثر واحد يساهم به radial artery، ولكن بشكل طفيف مقارنة بالألنر artery. main termination of the ulnar artery give rise to 3 common palmar digital arteries. الآن أنا بهذه الصورة مجرد أريد structure of information يتكون. الصور الجاية راح تبين لي أمور أكثر، لأنه أنا relative position أيضا عندي مهم، وكثير من الأمور عندي مهمة. هذا superficial palmar arc، هذا مثل ما قاعد نلاحظ superficial palmar arc gives rise راح يعطيني common palmar digital arteries. الآن هو قاعد يقول عددهن 3، ولكن إذا عديناهن ممكن نشتبه بالعدد، ولكن خلونا الآن على العدد 3. then 3 common palmar digital arteries راح يعمل أيضا anastomosing مع البالمر metacarpal arteries. palmar metacarpal arteries راح يجن من الديب palmar arc. يعني هذا superficial palmar arc وهذا deep palmar arc، كل واحد من عندهن راح يعطي نوع من الارتريز يعمل ذني الأنواع من الارتريز اللي هن بالنسبة للسوبرفيشال راح يكون الكامن بالمر ديجيتال ارتريز، بالنسبة للديب فراح يكون بالمر ميتاكاربال ارتريز. راح يعمل الانستموزنج مع بعضهن، هاي النقطة يصير نكون تم الانستموزنج، وبعدها راح تنقسم ذني هنا هاي النقطة سوت انستموزنج، بعدها راح تنقسم إلى شيء نسميه each common palmar digital arteries divides into a pair، يعني الزوج من proper palmar digital arteries. ذني عبارة عن proper palmar digital arteries. طبعا كل واحد راح يعطيني 2، فإذا هن 3 فراح يعطيني 6 بهذا المعنى. الآن نكمل بهذه البيكتشر. راح يكون عندي تفاصيل إضافية والصور تكشف لي أمور أكثر. بالصورة السابقة مثل ما قلت إنه أنا structure المعلومة أريد يكون على الأقل نأخذ فكرة عنه. الآن راح نتفصل. superficial palmar arc، الآن إحنا من عرفنا superficial palmar arc، أو ممكن ببعض المصادر يسميه superficial palmar arterial arc، لأن هو أساسا إحنا قاعد نتحدث عن arteries، بس من يقول arc يعني خلاص إنه هو معروف، ما عندي غير الارتيال arc، ولكن أحيانا يضيف عليه تفاصيل يقول arterial arc. الآن التفاصيل موجودة به، هو عبارة عن direct continuation of ulnar artery. direct continuation يعني هذا هو عبارة عن ulnar artery، طبعا هذا ulnar artery وهذا ulnar nerve راح يدخلن بهذه الجايون كانال أو ulnar canal، بعدها راح يخرجن من عندها. من يخرجن من عندها الكونتينيويشن مالته، الاستمرارية مالته راح تكون السوبرفيشال بالمر arc، والمين كونتينيويشن of ulnar artery هو السوبرفيشال بالمر arc. فراح يكمل مثل ما قاعد نلاحظ بهذه الطريقة. هاي أول معلومة. المعلومة الثانية arc is completed
okay on lateral side by superficial branch of radial artery. هاي المعلومة قبل شوية طرقنا لها. هذا من هنا راح يجيني السوبرفيشال برانش، من هنا راح يخرج السوبرفيشال برانش اللي جاي من الراديال ارتري، راح يعمل الانستموزنج مع بعضهن ويكون عندي السوبرفيشال بالمر ارك بشكل رسمي بهذا المعنى. ممكن يكون ايضا مو فقط من السوبرفيشال، ممكن يكون another of its branches، يعني الراديال اكو variation، احنا الفاريشن موجودة، ولكن الموست كومن راح يكون هو السوبرفيشال branch من الراديال artery. اوكي بهذا المعنى. curves laterally deep to palmar aponeurosis and superficial to long flexor tendons. curve laterally طبعا هذا احنا هنا عندنا الميديال، هذا الميديال راح نتجه الى اللاترال، فالكيرفتشر مالته او الالتفافه خلينا نقول مالته راح تكون باتجاه اللاترال. الآن إحنا المعلومة اللي أخذناها مسبقا عن الارتريز اوف هاند قلنا إنه هي superficial. إحنا نتذكر إنه اللي عندي هنا لو لاحظ هنا بهذه الصورة هذا عبارة عن السكين، هذا الأصفر راح يكون هو عبارة عن السوبرفيشال فاشا اللي هو السبكيوتينيوس تيشيو، وهذه راح تكون عبارة عن الديب فاشا. طبعا البالمر أبونيوروسيس هو يعتبر جزء من الديب فاشا، فمباشرة تحت البالمر أبونيوروسيس راح يكون عندي هذا الارك، هذا الارتيريال ارك اللي هو السوبرفيشال بالمر ارتيريال ارك، وايضا راح يكون هذا بما معناته انه راح يكون ديب للبالمر أبونيوروسيس وراح يكون سوبرفيشال لذني الفلكسر تندنز بهذا المعنى، فراح يكون نقدر نقول هو intermediate ما بين البالمر أبونيوروسيس واللونج فلكسر تندن of the hand. الآن مثل ما قلت انه هو عبارة عن المين termination يعني بما معناته انه خلينا نقول بهذا المعنى انه اغلب الالنر artery راح يتحول الى superficial palmar arc. اغلب الالنر artery راح يتحول الى superficial palmar arc، واغلب السوبرفيشال palmar arc هو جاي من الالنر artery. هذه المعلومة بهذه الصيغة ردتها. طبعا هذه النقطة راح يظهر الآن فيديو يبين انه موقع يعني هذا يعتبر surface anatomy، موقع هذا الارتريال ارك او السوبرفيشال بالمر ارتريال ارك، موقع بالضبط اذا اريد اتخيله من السيرفس شلون راح يكون. الان هذا عندي البالم، لو ردت اسوي extension للثumb مثل ما قاعد نلاحظ، يعني المطلوب بهذه الفقرة انه هذا الثumb مثل ما قاعد نلاحظ، هذا لما يكون الديستال بوردر مالته لما يكون extended، فمثل ما قاعد نلاحظ بهذه النقطة تقريبا، يعني هذا الامتداد مالته بهذه النقطة راح يكون السوبرفيشال او راح يكون موقع بالضبط موقع السوبرفيشال بالمر ارك، فراح يكون بنفس المستوى مع الديستال بوردر اوف extended thumb بهذا المعنى. الآن ننتقل إلى الصورة الثانية. مثل ما قاعد نلاحظ هذه الصورة تكشف لي حقائق أكثر ونقاط تفاصيل أكثر. هذه نفس المعلومات، مثل ما قاعد نلاحظ هي نفس المعلومات. الآن هذا عندي عبارة عن السوبرفيشال بالمر ارك اللي جاي عندي من الالنر ارتري مثل ما قاعد نلاحظ، وهذه هي عبارة عن الجايون كانال أو الالنر كانال، ويدخل إلى البالم. طبعا مثل ما قاعد نلاحظ هنا احنا أزلنا البالمر أبونيوروسيس وبقى عندي يعني هاي الصورة عبارة عن شنو؟ عبارة عن صورة للهاند اللي سويناه انه أزلنا السكين والسوبرفيشال فاشا والديب فاشا. يظهر عندي هذا الشيء، يظهر عندي ذني structures كلهن راح يبينن بعد أن أزيل ذني الثري structures اللي هي السكين والفاشي. هذا طبعا هو عبارة عن superficial palmar arc. اوكي هذا خلينا نقول هذا الجزء هو عبارة جاي من الألنا من الألنر artery، وهذا الجزء راح يكون هذا هو عبارة عن superficial branch من الراديال artery. راح يعمل انستمازك مع بعضهن. احنا نقارن السايز مال هذا الارتري، فنلاحظ انه هذا كبير، هذا تقريبا هو اكبر شيء
أو نلاحظ هذا أيضا، هذا راح يكون هذا طبعا الديب بالمر برانش اللي جاي من الألنر أرتري. فنلاحظ إنه السايز لو نقارن السايز لكل ذني الأرتريز فيكون هذا أكبر شيء، هذا أكبر شيء. لهذا السبب قلنا هو السوبرفيشال بالمر superficial palmar branch من الألنر أرتري هو المين continuation بهذا المعنى. الآن التفاصيل اللي نحتاجها من هذه الصورة أيضا، هذا يمثل الcommon palmar digital arteries ويكملن حتى يصيرن proper palmar digital arteries. هذه هي الصورة طبعا راح تكون عندي، أو هذا السلايد راح يكون عن الديب بالمر arc. الديب بالمر arc deep to long flexor tendons. طبعا مثل ما قاعد نلاحظ هذه الصورة الآن احنا نريد نفسرها بالأول. هذه الصورة أزلنا تقريبا كل شيء هنا بما يخص هذا، أزلنا تقريبا كل شيء superficial للبونز، فكشف عندي هذه النقطة. فبالنسبة للديب بالمر arc من اسمه راح يكون deep to long flexor tendons. هاي أول معلومة. المعلومة الثانية it's in contact with bases of metacarpals. هذني الميتاكاربال بونز، أو ببساطة نقول الميتاكاربالز. هاي البيس طبعا راح تكون هذه البيس مالتهن. فنلاحظ إنه هذا هو عبارة عن الديب، هذا هو عبارة عن الديب بالمر برانش، هذا الديب بالمر برانش اوف ulnar artery، واللي راح يكون الديب بالمر arc. فنلاحظ انه هو صاير على البونز مباشرة، فراح يكون in contact ويا البيس اوف metacarpals. هاي المعلومة الثانية. المعلومة الثالثة واللي تعتبر مهمة penetrates the origin of the Hypothenar Muscles. هذني عبارة عن الهايبوثينر muscles اللي أخذناها بمحاضرات، كان في 4 محاضرات خاصة المسلز of hand. هذه الهايبوثينر muscles مثل ما قاعد نلاحظ قاعد يعمل هذا الديب بالمر branch of ulnar artery، راح يعمل piercing للأوريجن مالتهن ويدخل بالأوريجن ويكمل طريقه بهذا المعنى. الآن المعلومة الإضافية راح نغطيها بهذا السلايد. ما قاعد نلاحظ هذه نفس المعلومات. هذا هو عبارة عن superficial palmar arc، هذا عبارة عن الديب بالمر branch of ulnar artery ما قاعد نلاحظ. هذا عبارة عن الهوك of hamate، هذا البيزيفورم. الآن المعلومة شو تقول curves هذا الديب بالمر arc curves medially around the hook of hamate. هذا مثل ما قاعد نلاحظ هنا قاعد يتجه medially. طبعا هو المعلومة خلينا نقول نصف معلومة احنا نكملها من الصورة. curves medially الآن هذا الميديال وهذا اللاترال. فcurves medially راح يتجه بهذا الاتجاه مثل ما قاعد نلاحظ. curves medially طبعا هنا المفروض راح يعمل piercing origin of hypothenar muscles، ومن ثم curves laterally ويكمل حتى يعمل anastomosing مع الديب برانش من الراديال artery بهذا المعنى. هذه هي المعلومة. الآن راح نكمل بها branches from the superficial palmar arc. طبعا superficial palmar arc والdeep palmar arc راح يعطينا branches راح يكملن بالهاند. فأنا عبارة مجرد يعني ذني superficial palmar arc والdeep palmar arc راح يكونن ببساطة عبارة عن تقوس يعطن branches إضافية. البرانشز اللي راح تكون مثل ما غطيناها مسبقا إنه الكومن بالمر ديجيتال arteries والproper palmar digital arteries. طبعا مثل ما قلت إنه راح يكون عندي 3 common palmar digital arteries ما قاعد نلاحظ. هذا 1 2 3 وذني راح نغطيهم بعد شوية ونفهم التفاصيل أكثر. 3 common palmar digital arteries anastomose مع palmar metacarpal arteries هذا غطيناه مسبقا to form اللي راح تتكون هذه palmar metacarpal arteries من deep palmar arc. Each common
بالمر نفس المعلومة احنا غطينا هذه، ما ضفت عليها شيء، ولكن اللي راح نضيفه هو بهذه الصورة. بهذه الصورة لو نلاحظ هذا هو عبارة عن superficial palmar arc، راح يعطيني 3 common palmar digital arteries. then common palmar digital arteries لو نلاحظ هذه النقطة هنا، هذه النقطة هي عبارة عن هذا الارتري، ذني الارتريز اللي صايرات، يعني لو نلاحظ انه قاعد يجينا من الديب ويتجهن superficially، فذني عبارة عن البالمر ميتاكاربال arteries اللي جايات من الديب بالمر ارك. اوكي، يعمل انستموزنج بهذه النقطة ويكمل. يكمل، يعني هاي النقطة هي عبارة عن يعني الارتري اللي تكون من الكومن بالمر ديجيتال arteries والبالمر ميتاكاربال arteries. بهذه النقطة، ومن ثم ينقسم حتى يكون البروبر بالمر ديجيتال arteries. هذه المعلومة عدتها أنا أكثر من مرة لأهميتها. بهذا السلايد أكو تفاصيل الآن أكيد أنتم انتبهتوا لها. هذا يعتبر proper palmar digital artery، وهذا أيضا هذا طبعا راح يكون إلى تسميته، ولكن أيضا يعتبروه أحيانا يسموه نفس التسمية اللي هو proper palmar digital arteries. احنا قلنا 3. هذا إذن شي يمثل؟ هذا يمثل عبارة عن palmar digital artery راح يكون من الألمر artery مباشرة، مو من الأرك. فهمتوا الفكرة؟ يعني لهنا، أو خلينا نقول بما معناته أنه قبل أن يتكون الأرك راح يعطيني برانش. يعني نقدر نقول أنه الألمر artery، هذا الألمر artery من راح يدخل إلى الهاند راح يعطيني عدة برانشز. راح يعطي superficial palmar branch، وراح يعطي هذا البرانش اللي هو عبارة عن palmar digital artery راح يكون متجه إلى little finger، للميديال side of little finger، وراح يعطيني أيضا الdeep palmar branch. فصار عندي 3 branches للألمر artery، أو خلينا نقول 3 main branches للألمر artery من يدخل للهاند بهذا المعنى. هذا أيضا اللي يعتبر أيضا proper digital artery، proper palmar digital artery. هذا راح يجي من الراديال artery. راح يجي من الراديال artery وراح يكون إلى صفة خاصة. بهذا مثل ما قاعد نلاحظ السبلايد area، النقطة أو خلينا نقول المنطقة اللي يغذيها الألنر artery. لو نلاحظ أنا محددها بشكل دقيق مثل ما قاعد نلاحظ. طبعا هو راح يكون اكو سلايد خاص راح نستذكر به الموضوع، ولكن من هاي النقطة إلى هاي النقطة راح يكون أغلب هاي المنطقة من هنا لهنا يتم تغذيتها بالألنر artery. بالألنر artery، يعني هذا البروبر بالمر ديجيتال artery، وهذا وهذا كلهن جايات من الألنر artery بهذا المعنى. الآن ننتقل إلى الراديال artery حتى نكمل قصتنا، لأنه إحنا الألنر artery يعطينا نصف القصة، الراديال artery راح يكمل لنا القصة. radial artery curves dorsally يعني إحنا راح نتجه إلى الدورسم of the hand، يعني راح يتجه posteriorly around the scaphoid and trapezium and cross. طبعا scaphoid trapezium هنا عبارة عن carpal bones قلناها مسبقا، هذا الترابيزيوم، هذا السكافويد، وهذا جزء من الستايلويد أو radial styloid process. فمثل ما قاعد نلاحظ هذا هو عبارة عن الراديال artery راح يتجه من الانتيرير من البالمر aspect ويعمل كيرف حتى يدخل إلى الاناتوميكال سناف بوكس، بداية الاناتوميكال سناف بوكس أو البروكسيمال بارت أوف اناتوميكال سناف بوكس، ويكمل يكمل وصولا إلى الدورسم of the hand، ويكمل بعدين راح نشوف بعد شوية التكملة مالته شنو. الآن enters the palm by passing between the heads heads of the first dorsal interosseous muscle. هذه الانترأوسيوس muscle اللي راح يكون لها 2 heads، هاي الشيء نعرفه
من المحاضرات مال muscles of the hand. اوكي، فمثل ما قاعد نلاحظ كمل أول شيء خلينا نتبع طريقة الكورس مالته مهم. أول شيء هو كان بالانتيريور aspect أو البالمر aspect، دخل إلى الاناتوميكال سناف بوكس، بداية بالبروكسيمال بارت أوف anatomical سناف بوكس، دار حول عمل كيرف حول السكافويد والترابيزيوم، وكمل حتى يدخل ما بين الهيدز of first dorsal interosseous muscle، ويكمل إلى الهاند أو يكمل بالهاند. هذه أيضا صورة تعطيني الموضوع من زاوية أخرى. هذه هي الفيرست dorsal interosseous muscle، وقاعد يدخل ثم قاعد نلاحظ قاعد يدخل ما بين الهيدز of it. طيب الآن then turns medially، راح يتجه بشكل medially. هذا اللاترال، هذا الميديال، راح يتجه من اللاترال إلى الميديال، فراح يتجه medially ويدخل ما بين الهيدز of Adductor Pollicis. اوكي، راح يدخل ما بين الهيدز of Adductor Pollicis. The radial artery ends by anastomosing with the deep branch of ulnar artery. هذا عبارة عن ال deep palmar branch of ulnar artery، وهذا ال continuation، يعني هذا راح يكون هو عبارة، هذا هنا بهاي النقطة تقريبا، يعني هاي ال continuation مالته راح تكون هي عبارة عن ال deep palmar branch of radial artery. يعملن anastomosing مع بعضهن حتى يكونن ال deep palmar arc، ال deep palmar arc. وال deep palmar arc mainly راح يتكون من ال radial artery. بهذا المعنى this arc lies across the metacarpals just distal to their bases. طبعا هذا البرانش قصده this arc أو this branch تقريبا راح يكون نفس الشيء. مثل ما قاعد ألاحظ احنا أخذنا هذه المعلومة مسبقا من ناحية الألنر. لو نلاحظ من ناحية الألنر فراح يكون تقريبا بالبيس، أوكي، تقريبا بالبيس، ومن ثم يكمل just distal للبيس of metacarpals. هذا المعنى. فراح يكون بما معناته يعني يريد يوصل لي، يقول لي إنه ما يفصل بينه وبين البونز شيء باختصار، لكن لازم احنا نحدد الموقع مالته بالضبط. لازم نفهم انه الموقع مالته وين صاير، ولازم نعرف ايضا انه الديب بالمر ارك راح يكون proximal للسوبرفيشال بالمر ارك. السوبرفيشال بالمر ارك راح يكون distal. هذه relative position مهمة بالامتحان، ما عنده شيء اساسا يسألك عليه غير relative position. يعني شو ممكن يسألك؟ يعني يسألك مثلا كم برانش يعطي. هذه الأمور راح تكون جدا بسيطة، ولأنه احنا دراستنا clinical oriented فتركيزهم على relative position، طبعا على فرض أنهم راح يمشون صح. طيب هذه نقطة. النقطة الأخرى الآن نتعرف على ال deep palmar arc gives rise، يعني راح يعطي البرانشز مالته ال deep palmar arc. أول شيء مثل ال superficial palmar arc راح يعطيني 3 palmar metacarpal arteries. 3 palmar metacarpal arteries. بما يخص ال superficial palmar arc فأعطاني 3 common palmar digital arteries. 3 common palmar digital arteries. هذا يعطيني 3 palmar metacarpal arteries اللي هنا ببساطة هذا، أوكي، وهذا وهذا. بهذا المعنى ذني راح يكونن 3 palmar metacarpal arteries. 3. بعدها راح يعطيني princeps، اوكي، princeps pollicis artery. princeps pollicis artery اللي هو هذا مثل ما قاعد نلاحظ. هذا هو ال princeps pollicis artery. princeps pollicis artery راح يكمل، يعني واضح من اسمه pollicis يعني للثمب. طيب أيضا الأخير راح يكون عندي radialis indicis أو الانديشز artery. indicis أو indicis حسب كل واحد يلفظها، كل لفظ يعني. هذا هو الارتري، أوكي، هذا هو الارتري. أحيانا بهاي النقطة راح يسموه راح يعطوه يعني تسمية proper palmar digital artery، ولكن احنا خلي نتفق على نقطة انه من هنا الى هنا مثلا يعني راح يكون لازم يكون تسميته الراديالس انديشز ارتري، ولكن ممكن هنا يعطي تسمية البروبر، اوكي، proper palmar digital artery
بهذا المعنى، ولكن ممكن احنا نسميه انه radialis indicis او الانديسز artery. فالآن النقطة المهمة او التلخيص الموضوع اللي لازم يبقى بدماغي انه الديب بالمر ارك اللي هو بشكل اساسي متكون من الراديال ارتري، هو الكونتينيويشن مال الراديال ارتري. راح يعطيني 3 branches او 3 types of branches، خلينا نقول بهذا المعنى 3 palmar metacarpal arteries، وراح يعطيني radialis indicis artery، وراح يعطيني princeps pollicis artery. هذين صاروا 3. الآن نتفصل نوعا ما بذني البرانشز. البرنسبس pollicis artery راح يكون descends on palmar aspect of first metacarpal first metacarpal bone. هذا مثل ما قاعد نلاحظ هنا بهذه النقطة divides into two terminal branches. هذني ال 2 terminal branches راح تجي على ال both sides وتكمل إلى نهاية الثمب. لو نستذكر طبعا الصورة هنا، الصورة ما موجودة، مو كلش واضحة، ولكن كل الديجيتس كان عندها 2 proper arteries أو 2 proper palmar digital arteries، واحد على الميديال سايد واحد على اللاترال سايد. بما يخص الثumb فراح ياخذهن اثنيناتهن على شكل princeps pollicis artery، ويكملوا بعدين splits into 2 terminal branches، واحد يكون على الميديال سايد واحد يكون على اللاترال سايد. الآن radialis indicis artery أو الانديسس arises from radial artery. هذا الشيء واضح عندنا، أخذنا هاي المعلومة. ولكن المعلومة التفصيلية أكثر إنه may arise from princeps pollicis artery، يعني ممكن هذا يجي لهنا، ممكن بهاي الحالة يعني اللي هي الكومن راح يكمل مثل ما قاعد نلاحظ. فهنا هذا اللي هو radialis indicis artery راح أقول عليه جاي من الراديال artery بشكل مباشر، من الراديال artery بشكل مباشر، أو من الديب. يعني هو طبعا راح يكون هذا هنا راح أسميه ديب بالمر ارك، ولكن ممكن يكون هو التكملة مالته يعني راح يجي مباشرة من الراديال ارتري، أو ممكن يكون جاي من نانا، يعني هذا هنا ويطلع يكمل. فأكو عندي حالتين، ولكن الموست كومن راح تكون هي هاي الحالة. passes along lateral side of index، هذا lateral side of index، ويكمل إلى distal end. طبعا على ما أعتقد أن التفاصيل اللي صارت عندكم الآن تعتبر كثيرة، ولكن كملوا المحاضرة للنهاية راح تشوفون أن كل شيء راح يتوضح قريبا، كل شيء راح يكون تمام. The tiny radial superficial palmar branch. طبعا هاي the tiny radial، tiny أنا اللي أطلقتها. tiny قصدي بيه أنه صغير أو يعني بيبي. بيبي. فليش بيبي؟ لأنه فعليا هو بيبي، فعليا أنه هو صغير، يعتبر صغير. ولو نلاحظ أنه تقريبا هذا ما راح يصير عادي، راح يصير arterioles بعد شوية، إذا نصبر عليه شوي نضغط عليه يصير arterioles. هذا التايني radial superficial palmar artery راح يكون ديب لهذه العضلة. هذه العضلة اللي هي منه؟ اللي هي الأبدكتر pollicis brevis muscle. طبعا هنا مسوي لها كات حتى نبين الموضوع شلون قاعد يصير. هذا جاي نسكر الموضوع. هذا الراديال artery راح يجي لهذه النقطة، راح يعطيني السوبرفيشال برانش مالته، والسوبرفيشال برانش مالته اللي طبعا المفروض بهذه النقطة راح يعمل بيرسينج لهذه الانفستنج فاشا لذني المسلز، ويدخل ديب إلى هذه المسل اللي هي الأبدكتر pollicis brevis، ويكمل حتى يعمل انستموزنج مع السوبرفيشال بالمر برانش من الألنر artery، ويكونون مع بعضهم السوبرفيشال بالمر arterial arc بهذا المعنى. أما الجزء الثاني من الراديال أو المين strongly main part من الراديال artery فراح يكمل dorsally. ممكن بهاي الحالة نسميه هذا راح يكون السوبرفيشال بالمر برانش نفسه يعني، وهذا
نسميه dorsal، أحيانا نسميه dorsal branch، أحيانا نسميه deep branch، ولكن تسمية dorsal branch من الراديال artery هي الأكثر شيء مستخدمة أو أكثر شيء تعبر عن الحالة. arteries of the dorsum of the hand اللي راح تكون أكيد من الراديال artery. The dorsal carpal arc اللي هو غطيناه just before the hand، اللي أطلقنا عليه just before the hand. طبعا هو just before the hand هو المفروض، يعني أنا برأيي الشخصي المفروض هو ينتمي للهاند، ولكن لو نلاحظ أنه هذا الارك ممتد، ممتد، فهذا الارك راح يكون جزء من عنده بالديستال بارت من الفور ارم، وجزء من عنده راح يكون بالبروكسيمال بارت للهاند، فنقدر نقول هو بالترانزيشنال اريا، فأكيد راح يكون إلى ذكر بالهاند وإلى ذكر بالفور ارم. فهمتوا الفكرة؟ ولكن عمليا الآن أنا المهم إنه هذا الراديال artery راح يعطيني هذا dorsal carpal branch مالته، وراح يكون عندي dorsal carpal arc. هذا dorsal carpal arc نفسه راح يعطيني 3 نفسه هو هذا dorsal carpal arc راح يعطيني هذا 1 2 3 dorsal metacarpal arteries. The other dorsal metacarpal arteries، لأنه هذا يعتبر dorsal metacarpal arteries وهذا يعتبر dorsal metacarpal arteries، فالothers وهذا أيضا، فالothers راح تيجي عندي من other branches. هذا طبعا هو بهذه النقطة راح يكون هذا أسميه أيضا dorsal metacarpal arteries، واللي راح يعطيني بعدين 2 branches. فهذا وهذا يعتبرون dorsal metacarpal arteries. ذنين 3 اللي هو هذا وهذا راح يجن من dorsal carpal arc. ويكملن. أيضا عندي each dorsal metacarpal arteries راح يصبح become small dorsal digital arteries. مثل ما قاعد نلاحظ راح يكمل ويعطيني 2 يعطيني 2 dorsal digital arteries. فالآن من ناحية الديجيتال فصار عندي أني proper palmar digital artery، وصار عندي dorsal digital artery. فمن ناحية البوستيريور، من ناحية الدورسال، من ناحية البالمر أو الانتيريور، صارت الأمور عندي واضحة تمام. الآن هذه الصورة تكشف لي، طبعا الصورة ما محتاج أحفظ ذني الأسماء لأنه ذني مو إلنا أصلا، ذني للتيتشرز للأدفانسد، ولكن اللي محتاج أفهمه كما قاعد نلاحظ هذا digital artery مو مهم هسه، proper palmar dorsal مو مهم. الآن هذا digital artery راح يكمل مثل ما قاعد نلاحظ، أكيد راح يعمل anastomosic مع بعضهن، وتصبح الأمور عندي بهذه الطريقة، ويصير عندي arterioles ويصير عندي capillaries، وبعدين الكابيلاريز راح تندمج مع الفينز وتكمل وهكذا. فالأمور راح تكون نهايتها بهذه الصورة، هذه الصورة اللي راح تكون بالنهاية. فلهذا السبب احنا بالبداية قلنا انه الهاند البلاد سبلاي مالتها قوي جدا، يعني اكو كثير من الانستموسز واكو كثير من البرانشز، بحيث انه الهاند كلها، كل منطقة بالهاند راح تستلم بلاد سبلاي من اكثر من برانش. فهمت الفكرة؟ فلهذا السبب احنا قلنا بالبداية انه البلاد سبلاي مال الهاند قوي. وتفسير ليش البلاد سبلاي مال الهاند قوي، لانه الهاند تستخدم كثيرا ومحتاجة انه يكون عندها البلاد سبلاي كثير، لانه احنا نستخدم الهاند بشكل كبير وبتفاصيل دقيقة، وتحتاج الى انه تستخدم لفترات طويلة. فهذا التفسير المنطقي. الان خلينا نتذكر These are the main named arteries. شنو قصدي بيهن؟ احنا بالاناتومي الان كطلاب، طبعا
أنا الصراحة أنا شخصيا كنت دائما أسأل إنه إحنا كطلاب الآن قاعد نتعلم هذه المعلومات. طيب كتيتشرز شنو اللي رح نتعلمهن؟ كتيتشرز رح يكون أكو كثير من التفاصيل. الآن إحنا ما غطينا كل البرانشز، كل الارتيريال برانشز اللي داخلة إلى الهاند. أكو بعد arteries، أكو بعد تفاصيل أخرى إحنا سمينا المين named arteries، أكو unnamed. unnamed اللي هي تكون صغيرة أو تكون بها variation عالية، فما نقدر نعطيها تسمية، لأنه ببساطة ممكن تكون موجودة بشخص، ممكن تكون ما موجودة بشخص، فلهذا السبب ما نسميها. ولكن اللي لازم نفهمه إنه هذه مو كل التفاصيل اللي موجودة عن الارتريز of the hand، ولكن هذه اللي موجودة بالمصادر اللي مهيئة أو اللي معدة للستودنتس. الآن كريفيجن للبرانشز، لأنه أكيد صارت الأمور كثير من التفاصيل، ولكن أنتم لازم تقرون بالنهاية الطريقة الوحيدة أو أفضل طريقة تقدرون أنتم يعني تتغلبون على الالتباس اللي يصير عندكم، أنه تقعدون تقرون وتفكرون ويعني وتستخدمون طرقكم أو الطرق اللي تعلمتوها من خلال هذه المحاضرات حتى تحفظون وتراجعون كل شيء. الآن أنا مجرد راح أذكر أسماء، وبعدها راح أذكر الأسماء على الصور. الدورسال يعني المفروض الآن الأسماء اللي راح أذكرها المفروض تتكون بأدمغتكم معلومات عنهن ومواقع عنهن بمخيلتكم. بمخيلتكم. الدورسال كاربال آرك، البالمر كاربال آرك، والسوبرفيشال بالمر آرك، ديب بالمر آرك، وعندي كمان بالمر ديجيتال ارتريز، وعندي بروبر بالمر ديجيتال ارتريز، وعندي راديالس انديشس ارتري، برنسبس بوليشس ارتري، والبالمر ميتاكاربال ارتريز اللي هن 3 كانن، والدورسال ميتاكاربال ارتريز اللي كانن عدد اعتقد 5 كانن، و5 جايات من اكثر من مصدر، هذا الشيء تعرفنا عليه. dorsal digital arteries اللي هن التيرمينال برانشز من الدورسال ميتاكاربال arteries. الآن ننتقل إلى الفقرة الأهم اللي هي الصور والسلايدات. مثل ما قاعد نلاحظ هذا عبارة عن الراديال artery، وهذا عبارة عن الألنر artery والنيرف وفنان النيرف راح نغطيهم بالمحاضرة القادمة، ولكن هذا الألنر artery وهذا الراديال artery. الألنر artery والراديال artery هن المسؤول الأساسي عن كل هذه الحفلة. طيب البالمر كاربال برانش، البالمر كاربال برانشز اللي البالمر كاربال برانش من الألنر artery، وأكيد البالمر كاربال برانش من الراديال artery راح يندمجن مع بعضها، راح يكون عندي البالمر كاربال arc. البالمر كاربال arc بهذه النقطة اللي راح يكون هي ما بين الديستال forearm والبروكسيمال بارت من الهاند أو من الريست بشكل عام. طيب بهذه المعنى ونكمل عندنا طبعا هذا الراديال. هذا الراديال artery راح يكون عنده 2 branches، 2 main أو 2 terminal branches، راح يكون هو هذا عبارة عن superficial palmar branch من الراديال artery ما قاعد نلاحظ، وراح يكون عندي هذا هنا، هذا يسموه الدورسال dorsal branch، أو ممكن هو يسموه نفس الراديال artery، ممكن يسموه نفس الراديال artery، ممكن يسموه الدورسال branch، حسب قلت إنه أكو variation أو أكو مو variation بالستراكشر يعني اللي موجود هنا، ولكن بين المصادر أكو اختلاف وجهات نظر بهذا المعنى. فهذه النقاط هنا لأنه مثل ما قاعد نلاحظ هذا كبير، هذا كبير، فممكن يسموه radial artery، ولكن المصطلح الأكثر ينطبق على الحقيقة اللي موجودة عندي هنا أنه هذا يكون تسميته dorsal branch of radial artery بهذا المعنى. ويكمل عندي يكمل وبعدها راح نجي وياه نكمل الديب بالمر برانش من الألنر artery. هذا الديب بالمر برانش، هذا مثل ما عرفنا هذا الهوك اوف هاميت، وراح يتجه ميديالي بعدين راح يلف
laterally ويكمل حتى يلتحق مع الديب بالمر. اوكي، الديب بالمر برانش من الراديال artery، واللي هو راح يكون بعدين اثنيناتهم راح يكونون الديب بالمر arc. اوكي، او الديب بالمر arc. الآن هذا النقطة اللي ما مذكورة هنا أو تفصيلة معينة، أنا صراحة حابب أفهمها بهذه الطريقة. الدورسال هذا هنا أنا اتفقت على تسميته إنه الدورسال برانش من الراديال ارتري أو راديال دورسال برانش. هذا الراديال دورسال برانش أو راديال دورسال ارتري راح يلف laterally ويدخل الاناتوميكال سناف بوكس، وبعدها يعطيني برانشز راح نشوفها من البوستيريور اسبكت. ولكن وصوله لهذه النقطة بهاي النقطة هو بعد دورسال برانش. بهذه النقطة راح ينقسم إلى 3 شغلات. راح ينقسم 3 شغلات. الشغلة هنا راح يعطيني ديب بالمر ارك. هذا هنا راح يعطيني ديب بالمر ارك، وهنا راح يعطيني هذا البرنسبس بوليشز ارتري. لو تلاحظون انه هذا هو عبارة عن الراديالس انديشز. لو تلاحظون من النشأة مالته او من الاوريجين مالته، الاوريجين صارت من البرنسبس بوليشز ارتري. اوكي، فقلنا انه هو عنده 2 اوريجين، اما يكون من الكونتينيوشن اوف راديال ارتري بشكل مباشر، او يكون من البرنسبس. اوكي، فهذه حالتين اكو عندي ولكن الموست كومن راح يكون هو continuation للراديال او الدورسال برانش اوف راديال ارتري بشكل مباشر. ويكون طبعا عندي هذا راح يكون بعدين هذا البرنسبس. اوكي، البرنسبس بوليشز ارتري راح يكون عندي ويتكون 2 proper digital arteries وتروح طبعا هذه خاصة بالثumb. هذا الراديالس انديشز ارتري ويكمل حتى يصير بعدين بهذه النقطة يصير proper palmar digital artery. بعدها عندي ذني هنا عبارة عن proper palmar metacarpal arteries. ممكن تسميتها مجرد انه palmar metacarpal arteries راح تكون كافية، واحيانا يطلقون عليهن proper. اوكي، ولكن أنا يعني اللي موجود بمور واللي هو أنا أمشي عليه شخصيا، فبالمر ميتاكاربال ارتريز يكفي، بروبر مو ضروري. أساسا حتى أحيانا البروبر بالمر ديجيتال ارتري يسموهن فقط بالمر ديجيتال ارتري بهذا المعنى. طبعا مثل ما نلاحظ هذه كلها طبعا اللي قاعد أذكرها هي خاصة بالراديال، جاي كلها من الراديال تقريبا. الآن طبعا بعدين راح يكون عندي الكومن بالمر ديجيتال ارتريز، واللي أساساً إجتي عندي من السوبرفيشال بالمر آرك اللي يتكون ما بين الألنر آرتري وما بين الراديال آرتري، وتكون عندي هذا الكومن بالمر ديجيتال آرتريز، واللي يعمل انستموزنج مع البروبر بالمر ميتاكاربال آرتري أو البالمر ميتاكاربال آرتريز اللي وصلوا لهذه النقطة. بعدها انقسموا إلى 2 proper palmar digital arteries. من ناحية الدورسم، أو خلي أرجع أكو نقطة، هذا مثل ما اتفقنا على تسميته هو عبارة عن palmar digital artery رايح إلى little finger، نقدر نسميه palmar digital artery to the little finger, to the medial side of little finger. بهذا المعنى يكون كافي وكفيل بإفهام أي شخص إنه هذا بالضبط شنو. وقلت إنه هذا الأوريجين مالته ما راح تكون من الأرك، راح تكون من superficial branch of ulnar artery قبل أن يصير أرك بهذا المعنى. من ناحية الدورسم، فبالدورسم راح يكون عندي أول شيء الراديال ارتري بالانتريكال سناف بوكس راح يعطيني هذا البرانش اللي هو الدورسم بالمر برانش، دورسال كاربال برانش، واللي راح يكون عندي الارك. أيضا هذا من الألنر، هيجي من الألنر راح يكون عندي الدورسال كاربال ارك.
وذني dorsal carpal arc راح يعطيني الدورسال metacarpal arteries اللي قلنا 3 من عندهن راح يكون من الدورسال carpal arc، و2 من عندهن، واحد راح يكون من هاي النقطة راح يكون من الألنر بشكل مباشر، يعني راح يكون من الألنر، والثاني راح يكون من الراديال، وبعدين راح ينقسم إلى مثل ما قاعد نلاحظ هذا digital arteries أو dorsal digital arteries. فكلهن كل الدورسال metacarpal arteries راح يكون عندي من يوصل لهذه النقاط مثل ما قاعد نلاحظ هذا وهذا وهذني وهذني وكلهن ذني، كل هاي المنطقة راح أسميها dorsal digital arteries بهذا المعنى. طبعا هذه الصورة مأخوذة بإكس راي. الآن إحنا اللي سوينا حتى نشوف الارتريز ببساطة أعطينا كونتراست ميديا اللي راح تخليني أشوف الارتريز، ونلاحظ أنه الارتريز واضحة أكثر من البون، يعني امتصاص الأشعة اللي صاير بالارتريز أكثر من اللي صاير بالبونز، والسبب أنه إحنا معطين كونتراست ميديا حتى نشوف كل شيء. هذه الصورة حتركها لكم حتى تفسرون كل شيء موجود. الآن السبلايد structures أو السبلايد areas. المين عندي طبعا الراديال ارتري راح يغذي الثumb بشكل كامل، وراح يغذي اللاترال سايد من الاندكس فينجر. أما الألنر ارتري فراح يغذي الميديال سايد من الاندكس فينجر والبقية. فلو نلاحظ هذا السهم الأحمر اللي راح يمثل الألنر ارتري راح يكون كل هذا، والسهم الأخضر اللي راح يمثل الراديال ارتري فراح يكون من هذه النقطة وإلى نهاية اللاترال سايد من الهاند. هذا طبعا هذه الصورة وهذا الجدول يمثل كل التفاصيل، مو كل التفاصيل، أغلب التفاصيل اللي انذكرت. هذا يستخدم للمراجعة. وأكو جدول ثاني كان بالفور أرم، غطيناه بالفور أرم أيضا، أنه أنتم تجمعوهن، تقدرون تأخذون سكرين شوت عليهن وتجمعوهن وتخلوهن بمكان واحد. طبعا بنهاية حديثنا عن الارتريز نكون غطينا كل هذه التفاصيل، صراحة تفاصيل إضافية. هذا مثلا عندنا superficial palmar arc. لو نلاحظ أن هذه الصورة longitudinal section، فرح يمثل عندي مثل ما قاعد نلاحظ هذا superficial palmar arc وهذا deep palmar arc. هذا أيضا الدورسال carpal arc، أيضا إحنا بالدورسم عندنا dorsal carpal arc مثل ما غطيناه يعني مسبقا. فهذني الاركس مثل ما قاعد نلاحظ قاعد يبينن عندي بشكل جيد جدا بهذه الصورة. فهذه الصورة كلها احنا غطيناها. هذه الصورة ما كانت موجودة، يعني ما شرحنا عليها، لكن الفكرة كلها انه بس معطيني فكرة انه لو اخذت longitudinal cut section شنو اللي راح يصير عندي. فهذا superficial palmar arc، deep palmar arc، dorsal carpal arc، وهذا أيضا palmar carpal arc. فعندي 4 arcs موجودة بالهاند. الآن ننتقل إلى الفينز. وكالعادة إحنا بالفينز ما نغطي تفاصيل كثيرة لعدة أسباب. السبب الأول أنه الفينز بهم كثير من الفاريشنز، فعمليا أنه هنا بالستودنتس ما نهتم كثيرا بهم. بالإضافة إلى أنه هن غالبا رح يكون لهن نفس تسمية الارتريز، يكون أساسا هن موجودات مع الارتريز بنفس الشيث. أوكي، رح نشوف بعد شوية هذا الشيء بشكل أوضح. ولكن مثل ما قلت لكم وأقول دائما رح يكون أكو محاضرة بنهاية نخلص كل المعلومات اللي عندي عن الأبر لم. رح يكون عندي محاضرة أشمل بها كل الارتريز، كل الارتريز مال الأبر لم كلها أخليها بمحاضرة واحدة، كل الفينز بمحاضرة واحدة، كل النيرفز بمحاضرة واحدة. الليمفاتكس أيضا لازم أغطيها بمحاضرة خاصة بها. الديرماتومز والمايوتومز لازم تكون كلها بمحاضرة واحدة، وهكذا. هذه المحاضرات راح تكون مراجعة بها تفاصيل أيضا شوية إضافية. For the veins of the hand راح تكون عندي superficial veins و deep veins. نغطي أول شيء superficial. هذه عبارة عن superficial veins لكل هذه النقطة اللي هي الفور arm، جزء من الارم،
والهاند. مثل ما قاعد نلاحظ هذه النقطة، هذه طبعا احنا هذا الشيء ماخذين مسبقا، هذه الشبكة نسميها dorsal venous network. هذه dorsal venous network اللي راح تكون superficial مثل ما قاعد نلاحظ. لو نلاحظ بهذه النقطة مثل ما قاعد نشوف dorsal digital nerves and veins. المهم خلينا بالفينز، dorsal digital veins، واللي هو نفس التسمية انه dorsal digital arteries، فتكون عندها نفس التسمية. هنا مثل ما قاعد نلاحظ أيضا مثل palmar digital veins، palmar digital veins، فيكون نفس التسمية، نفس التسمية، ولكن تفاصيل معينة راح أذكرها بهذه المحاضرة اللي راح تكون خاصة بالفينز، لأنه لازم أتبعها من الهاند وأصعد بها لفوق. راح يكون طبعا راح أحتاج أكثر من مور حتى أغطي هذا الموضوع، فلهذا السبب أنا تاركه حتى يكون عندي فهم أعمق إلى حد ما عن الفينز. ولكن المهم عندي اللي لازم أنا كطالب الآن أتخيل وأتصور الموضوع، أنه الفينس الدورسال فينس نتورك وذني كلهن اللي جايات من الديجيتس كلهن راح يجتمعن. طبعا المين راح يكون هن superficial بالغالب، المين superficial. مثل ما قاعد نلاحظ انه راح يصير عندي بهذه النقطة، هذه النقطة راح تكون عندي الباسيلك فين، هذه هي نشأة الباسيلك فين، وهذه راح تكون نشأة السيفاليك فين، ويستمر. طبعا هذه أيضا راح تكون perforating veins. perforating طبعا ما كان عندنا perforating arteries. perforating انه يعني من الديب الى السوبرفيشال، تكون من الديب الى السوبرفيشال، تجيب لي دم يعني من الديب veins الى السوبرفيشال veins، يكون اكو تواصل ما بيناتهم، انستموزنج مع بعضهم. ايضا بالهاند اكو تواصل بالارتريز، ايضا نسميهم perforating arteries اللي تكون من الدورسم للبالمر او من البالمر للدورسم، نفس الفكرة، ولكن يكون اكو ايضا تواصل ما بين الارتريز. هذا الشيء ما تحدثت عنه لانه مو بذا اهمية كبيرة يعني، ولكن ناخذ فكرة عنه فقط. المهم انه يكمل عندي، وبالنهاية بعدين هذا راح يكون سيفاليك فين وهذا راح يكون باسيلك فين، ويكمل حتى بعدين يصير يصبن كلهن بالأكسلري فين. The veins of hand أيضا عندي الديب veins. الديب veins راح تكون مع الارتريز بنفس الشيث، أو نلاحظ لأني نسميهن accompanying veins أو الفينا committents. committents. ذني الفينس committents أو accompanying veins بالإنجليش، ذني راح يكون مع الارتري بنفس الشيث، وهذا الشيء احنا متحدثين عنه مسبقا. لكن اللي يهمنا من هذا الشيء لو نلاحظ هذا superficial palmar veins اللي هي نفسها superficial palmar arc. هذا هنا عندي الديب الديب palmar veins venous arc، deep palmar venous arc. فراح يكون نفس التفاصيل اللي موجودة، نفس التفاصيل اللي ذكرناها عن الارتريز راح تكون موجودة بين، لأنهن أساسا مع الارتريز. فهذا السبب إهمالي نوعا ما إلى الفينز، إنه أكو تفاصيل أخرى لازم تذكر بمحاضرة خاصة بها. فتكمل مثلا ذني الراديال veins اللي راح يكونن هنا عبارة عن accompanying veins اللي مع الراديال artery، ويكملن ويكونن بنفس الشيء. الآن المعلومة اللي تعتبر كلينيكال اللي حابب أقولها بهذه النقطة، أحيانا يكون بنفس الشيث، أنا يعني أشبه بينهن أو يصير عندي confusion بين الفينز بين ذني هذا الشيث، ذني الفينز والارتريز يكون بنفس الشيث مع النيرفز، لأنه يكون نوعا ما شكلهم تقريبا يعني يقارب شكل الفينز تقريبا النيرفز. فلهذا السبب يكون عندي تشبيه، فلازم أخلي بالي بالكلينيكال بالأشياء اللي أنا راح أدخل المختبر، راح أدخل للمختبر الأناتومية والأناتومي لاب وأشوف الجثث، لازم أخلي بالي إنه ممكن يكونن بنفس الشيء، ممكن يكونن ما فصلوهن. طبعا أحيانا يفصلوهن وأحيانا ما يفصلوهن، أحيانا يفصلوهن حتى مجرد إنه يبين لي هذا الراديال ارتري هذا الألنر ارتري، وأحيانا لا ما يفصلوهن يبقى نفسهن. فلازم أنتبه لهذه النقطة.
ولهنا انتهى عندي الفيديو العاشر من فيديوهات الهاند، والفيديو رقم 55 من فيديوهات الأبر لم. بقى عندي الفيديو إن شاء الله، الفيديو القادم راح يكون عندي عن النيرفز، وراح يكون عندي بعد 4 فيديوهات من ضمنهن النيرفز. إن شاء الله نلتقي بفيديو النيرفز.